السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا غندير معكم هاد الملاقيه خفيفة اللي غنديرها في هاد الجلابه كما كتشوفوا بالطرز البرازيلي، ملاقيه بغرز ديال واحد، حيت هي فيها الطرزه، يعني غندير غير شي حاجة simple. نقدروا نديروا هادي بغرزه اولا بجوج ديال الغرز. كما كتشوفوا هكا الحرير ديالنا مبروم على 3 شعرات، والبره ديال الرانده اللي عندنا موجودة في الدار. كنشدو في الثوب، كنخشيو البره في العوينة ونرجعو للثوب. ساهله هاد الملاقيه، سهلة بزاف، نقدروا نخدموها في الملاقيه ديال الجلابه اولا القفطان، تكون في الملاقيه كاملة، الكتاف، الجنيبات، كلشي. شفتو ساهله، ملي كنشدو البره لتحت كيكون الخيط ديالنا الفوق والعكس، وديما كندير له غريزة في الوسط. شفتو كطلع دغيا الخدمة ديالنا. نتمنى يعجبكم الفيديو، ساهل في التطبيق ديالو. هذه حتى المبتدئات يقدروا يخدموها، حيت من بين الدروس الاولين اللي كتعلموا هي الملاقيه ديال الصفر والملاقيه بغرزه ديال واحد، هي هذه. شفتوا كيفاش كتجي مسقونه والخدمة ديالنا مزيانه. انا راه مقربة الصورة كتبان لكم بحال هكا، اما الا بعدت غتبان لكم رقيقه. الخيط على الحرير على 3 شعرات ومجبد مزيان باش كيجي رقيق، كتجي الخدمة ديالو مزيانه. شفتوا كطلع دغيا، حنا غاديين معاه وهي غادا كطلع الخدمة ديالنا دغيا. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، ولا عجبكم ما تنساوش تدعموني ب les likes ديالكم ب les commentaires. ما نطولش عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.